بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم متابعينا الكرام. نبدأ على بركة الرحمن. خوتنا نبدأ لكم في الشورى. دخلت خلاص لنا، دخلت كذايا ما شاء الله، la finition تاعها شابه بزاف كذايا، عجبتكم تحبوها كذايا، نعمه. فيها les couleurs، فيها les couleurs خوتنا، فيها شو ال beige، ال gris، زين كاين ال noir. ال noir، ال noir شابه حسينه. شابه. Fort noir، هذه fort noir fort. ال marron فاني ما شاء الله. يحبوا les couleurs واسم foncé، كاين اللي يحب واش يحبوا، ال foncé ولا clair عبد اللطيف؟ Foncé. ال rose. يحبوا ال foncé بزاف حسينه. Foncé. ولا كل واحد واش يحب؟ كاين اللي يحب clair، كاين اللي يحب. كل واحد واش يحب. يا خلاص مرحبا بكم، مرحبا بكم. كاين كاع الالوان. ها هي شابه، حلتو مع حل حل عبد اللطيف. هاي بسم الله، هاي خاوتنا ما شاء الله، نعمه، خير كبير، خير كبير خاوتنا، خير كبير باذن الله. مرحبا بكم، مرحبا بكم خاوتنا. فيها بزاف الالوان بالكرونه تاعها، كرونه ثاني fort، الله يبارك خاوتنا. مرحبا بكم، مرحبا بكم. زيد واش ورا عندنا ال tapis هذا 280 خاوتنا، هذا من ال premier choix تاع 250، واحد اليومين نجيبوه ان شاء الله، تاع اللي كنا نبيعو فيه 270. ها fort، هذا fort خاوتنا، هذا تحبوه ال qualité، هذا qualité ما شاء الله. فيها الصغيرة تاعها 250، الكبيرة 3 على 2 والصغيرة 200. هذه كبيرة ولا صغيرة؟ صغيرة. وشو الصغيرة كيفاش دايرة؟ ها 200,000. هاي خاوتنا 200 200 mille مش شابه، 200 mille مش شابه خاوتنا. خرجوا برا نشوفوا صح واش عندنا ثاني. هذا شباب، هذا ال rideau حسينه. حجره. ايه حجره. شاك داير له؟ 150. 350 هي الحي 350 شباب خاوتنا. هذا لوز خاوتنا، لوز سلعه لوز هذا خاوتنا تاع الحجرة. ها مزوج هكذا ووحده هكذايا، نعمه خاوتنا نعمه. زيد هذا 3 pièces عندك، نوري لهم شوية 3 pièces. البصمة هذا 320 خاوتنا، 320,000. كل موديل فيه les couleurs، كل موديل فيه les couleurs. مرحبا بكم. 320 mille سلعه لوز خاوتنا، سلعه لوز. ها ال blanc كذايا منا، هذا الحجرة هذو واش بقى لك الالوان؟ الحجرة هذو لا مازالت ال grenat. ال grenat زيد ال grenat وال beige clair باش يديروا مع الشورى حسين. رمضان رمضان وجاي. كاين كيف كيف، كاين كيف كيف. هيا خلاص، هاي واش نوروك؟ عندنا سلعه جديدة برا. كاين الخير. هاي روح كاينه هذه خاوتنا، هذا tapis شغل هذا يندار شورى، بصح حنا درناه tapis خدش رخيص 120,000 خاوتنا. ها couleur كاع وحده، بقى غير هذا اللون 120 باطل خاوتنا. سوما اللي يحب المخايد هاهم 30 mille للزوج، زوج ب 30 mille. سما هادو فيه زوج tapis بزوج مخايدو 150، 150. عندنا الفاليزه خاوتنا، قالت له السيد شوية معليش اللي كيديوها اللي مخصوصة فاليزه ولا تجي. مرحبا بكم. 250 3 pièces، 250,000 ثلاثة. فيها هذه الكبيرة وفيها هذه وفيها ال mallette تاعها 250. تاع الزوالي، تاع الزوالي، تاع الزوالي 250 2 pièces 3 pièces. زيد واش عندنا فان؟ عندنا هذه مش شابه، هذه مش شابه خوتنا، هذه شابه، هذه اللي فيها ال brillant هنايا شابه. هذه 6 pièces وربعه مخاد 730. فيها ال rose، فيها البيج، وفيها ال blanc cassé تاعها. زيد واش عندنا فاني؟ عندنا sortie de bain خاوتنا 350 مش شباب فاني باذن الله. هذا ال sortie de bain مش شباب بالقلمونه، بالقلمونه تاعو كذايا ما شاء الله. ها تحبوها، يحبوا الرجال، يحبوا المهران هذه. Motif شباب، Motif هايل، motif هايل. مرحبا بكم. فيه الماء الباج هذا، فيه ال gris هذا 350 deux pièces. زيد وال argent هذا. هذو هما كاع. هذوك هما. وعندنا تاع pièce 250. pièce. 250 بال pièce. شباب فان تاع pièce هذا. واش فيه الاخر؟ فيه هذا. ايه، كيف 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 كيف. واش فيه هذا؟ فيه الاخر. هذا ال bouti. ايه، ال bouti هذا 380. 380. 380، ها هو 380 الف. شباب شباب، هذا تاع الترك خاوتنا، شوية ماشي شوية غالي 380 حسين. هذاك. هكذا حسين ها. المهم couvre-lit شباب، tissu شباب تاع الترك، هذا تاع كاين الترك. تاع 200، 250 هذا. ايه، هذا 380. هاي في هذا ال couleur، في هذا. فيه. في هذا. trois couleurs، rose، beige، blanc cassé. blanc cassé، فيه les couleurs. عندنا ال vaste، دخلتنا vaste شابه، vaste شابه ب 140، 140 mille. شابه ال vaste هذه، هذه vaste شابه باذن الله، هايلة هايلة خاوتنا. بزاف. شاب حنينه fort هذه. حنين. هذه حنينه ما شاء الله. صح، زيد فيها هذا اللون، فيها هذا، فيها اللون كاع شابين ها. كلها كاع شابين. الالوان كاع شابين تاعها و140 الف، سومه مليحه. هما هايلة. سومه ما شاء الله. وهذوك les draps توريهم ولا طلع في التصاور حسين؟ وريهم شويه. مريهم شويه. المهم كلها هذيك. هذه شابه، هذه ثاني شابه بزاف هذه. واش عندنا ثاني؟ كاين هذا خاوتنا، كاين هذا يا 6 pièces، شباب شباب بزاف. عندنا 6 pièces، 4 مخايد، ها زوج مخايد وال drap، زوج مخايد وفاني وال couvre-lit 450. tissu شباب fort. كلها فيه. فيه trois couleurs، ايه، ثلاثة les couleurs فيه. شباب هذايا. هذه باش كيما الاول. اه، باش فيه les couleurs فيه. Bleu vert هذا شباب ثاني. شابه bleu. اه، les couleurs شابين ان شاء الله، les couleurs هايلين خاوتنا، مرحبا بكم. المهم خاوتنا، التذكير، هذا ال rose. التذكير، عندنا محل في ولادي عيش في حي جواجله فوق البوسطه، وعندنا محل في باب السبت تحت موبيليز، تحت موبيليز عند سونال غاز خاوتنا، عند سونال غاز، مرحبا بكم. عندنا شوية les couvre-lits دخلونا هذو. هذا. هذا 720 هذا حسين، هذه غالية هذه. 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 ال plissage فوق هذا. هذا غالي ايه، 720 يجي شباب هذا فوق تاع عروس. pièces ثاني. six pièces ايه، هاو ما مخيدو فيهم وريت شو مخيدو. pliés. ايه، فيها واسمو هذيك شبه شبه هذه. ها هاي خاوتنا هاي. trois couleurs فيه. trois couleurs، ال marron، ال beige، rose، كذايا كاع les couleurs. blanc cassé. كاع ايه، 720 الف خاوتنا. هاو الباج تاعو. وكاين ال blanc cassé اللي مصوره. اه، هذا الباج هذايا وال blanc cassé هذا. اللي مصور. صح، زين. عندنا ثاني هذا كوش من موديل هذا؟ كما هو إيه. ما لا غلطنا. ما وليت شو عاود شو طلع هذاك هو هذا، شوف هذيك تعاود تطلع ماله. عاود تولي. وحده تكفي. كاين هذا، هذا مانيش عارف شحال، وقيلا 450. هذه ما كيما تاع 450 ما نعرف. هذا normalement 450، وغدوه نزيدو نتاكدوا. Normalement 450 هذا ها. جديد. Normalement كيما 450. اللي خدمنا 450، ال motif جديد. خدمنا هكا مالا هو 450. ما خدمناش هذا ال motif. ما خدمناش هذا. ال motif هذا ما خدمناش. 450، 450. يعني trois couleurs. Trois couleurs ها. beige، rose و blanc cassé. ايه، نزيدو نشوفو. ها هو ال blanc تاعو. كاين كابوتشينو. ايه، كابوتشينو تاعو فاهم، شباب شباب بزاف ايه، موديل جديد. وكاين هذا خاوتنا، هذا 450 normal، هذا 450، six pièces. كاين هذا كابوتشينو، هذا ال rose، وهذا ال blanc cassé. هذا واش عندنا حسين خاوتنا. بارك الله فيكم، الله يعطيكم ما تمناو. Partagez لنا غير هذا الفيديو. كاين هذه. ايه، سرابت. اه، سربيته كبيرة وصغيره، rideau هذا الثاني. كاين هذه السربيته خاوتنا، قلنا 170. كبيره. كبيرة مع الصغيره. 170,000. شابه شابه هذه السربيت. كاين تاع نساء وكاين تاع رجال. ايه في زوج. هاي ال gris تاعها ال bleu، هذه marine، هذه شابه ثاني ال marine، هذه 170. هذه شابه، هذه السربيت كبيرة مع الصغيرة، وال tissu تاعها شباب ثاني coton. ها؟ انا 180. 180 170. ايه هذيك هي سومتها. 170. كاين هذا ال rideau ثاني. قلت شو عبد اللطيف خلوه. كاين هذا ال rideau ثاني شباب، هذا كبير تاع كوزينه ولا normal صالون كوزينه، فيه 180 شباب. إيه. هذا 90,000 خاوتنا، 180 90,000، 180 على 72. عندنا القصير تاعو. القصير تاعو 50,000. ها كاين هذا اللون، كاين هذا اللون هذا ال rose. كاين les couleurs. ها خاوتنا كاين هذا ال saumon، كاين هذا ال vert، vert شباب ثاني باج وراه، وهذا ثاني. خاوتنا بارك الله فيكم، الله يعطيكم ما تمناو، بارطاجيونا غير هذا الفيديو، الله يرحم لكم في الوالدة، وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله.